بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يلا ماكسينا. إذا السماء وإذا الكواكب وإذا البحار ما شاء الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا أي صورة ما شاء ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالنبي وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين ما شاء الله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس
صدق الله العظيم.